طب لو حاولت والمحاولة فشلت؟ طب لو الباب اللي بدأ بيه اتقفل؟ طب لو اللي خايف منه حصل؟ لو الصوت ده هو دايما اللي شغال جواك، عايزاك توقف لحظة وتفكر معايا بالعكس. طب لو حاولت والمحاولة نجحت؟ طب لو الباب اللي اتقفل اتفتح واحد تاني أحسن منه؟ طب لو اللي خايف منه ما حصلش أو حصل وطلعت ما بتخافش منه؟ تفكيرنا أحيانا بيروح للسيناريوهات الأسوأ، وده عشان يمنعنا من خيبة الأمل اللي ممكن تحصل لنا. بس المشكلة إننا مع الوقت بنصدق السيناريوهات دي وبنعممها على كل حياتنا، ونبدأ نتحول لأشخاص بتخاف، قلوقة، مش قادرة تاخد خطوة في حياتها. ابن مسعود رضي الله عنه بيقول: البلاء موكل بالمنطق. يعني كتر كلامك عن الشيء السيء إنه يحصل ممكن بالفعل يحصل. وابو هريره كان بيقول عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كان بيكره الطيره وكان يعجبه الفأل. الطيره اللي هي التشاؤم، والفأل اللي هي الكلمه الطيبه اللي بتدفعك لقدام وبتخلي عندك حسن ظن بالله عز وجل. فادي الفرصه لعقلك انه يفكر في السؤال التاني، اديله مساحه يتخيل السيناريو الافضل، وده لانه هيخلي عندك همه اكبر تاخد خطوه وتحول كل فشل لنجاح.